هلا والله شباب، شكرا ان شاء الله زين وياكم على من قناة على جيمز كيلر. رجعت لكم بفيديو جديد، واليوم عندنا على شرح عن التحديث جديد اللي طبعا اخذته من قناة كلاش وذ اش، قناة اجنبية معروفة. المهم يا شباب، فمثل ما تعرفون بالتحديث الجديد، او اذا ما تعرفون راح اقول لكم، راح ينزل 4 جنود جدد. الجنود هم الجنديين، جندي كون الجندي الإبك وهو الباولر اللي معروف بلعبة كلاش كلانس. أما الجندي الثاني واللي هو الكمون وهو الآيس سبيريت، هو طبعا عمل مشابه للفاير سبيريت، بس شنو يجمد لك الجندي أو الدفاع اللي حاطه لمدة ثانيتين. ومثل ما راح تنزل أرينا 8، وهاي أرينا 8 راح تكون بدال الأرينا 9 مثل ما تشوفون، ماخوذة من الايس ويزرد. فمثل ما تشوفون ذب الباولر، راح تشوفون طريقة عمل الباولر. الباولر يضرب، طبعا هو دمج الباولر عالي، والماكس ماله مثل ما معروف ليفل 8. تعرفون نزلوا البطولات التورنمنت، ونزلوا هواي شغلات. فمثل هذول الايس سبيريتس مثل ما تشوفون الدايس عليهم اللي هي شكلهم، يعني شلون اقول لكم، شكلهم يضحك. فهو ذبل الباولر. شوفوا طريقة عمل الباولر. الباولر من راح يضرب الجندي راح يدفعه، فهذا راح يعطي أفضلية باولر، إنه الجندي اللي ذابينه عند يطق التورة ويطق الباولر ما راح يقدر يطقه بسهولة. هذا المهم اعتذر يا شباب، خلينا نكمل المقطع. مثل ما الباولر مثل ما قلت لكم يدفع الجندي، فهذا راح يعطي أفضلية الباولر، إنه الجندي ما راح يقدر يطقه. ودمجه يعتبر اقول لو شاف لو خلونا ب5 كان افضل من 6. مثل ما تشوفون طبعا هو سعره 6 كسر. راح ينزل بالارينا 8 جديدة. اتوقع الارينا الثامنة الجديدة اللي هي الارينا الثلجية راح تصعد لها من كؤوس 2000 2300 تقريبا، و 2000. فمثل ما تشوفون يشوفون الفونتكاتس بدأ باولر. الباولر بدأ، إذا هو طبعا البربري ما راح يقدر يوقف بوجه الباولر، تحوطه يعني. هنا ذب الايس سبيريت. الايس انه هو بواحد، هو طبعا ايس سبيريت واحد مو نفس اخوان 3. وهم الدفاع، مثل اذا انت ذبيت هوج رايدر مثل ما سوى اش، فهو اقول لك فإلى مثل ما اقول لك، شلون اقول لك يعني. فإلى هنا نهاية الحلقة. كان معكم علاء من قناة علاء جيمز كيلر. وطبعا هم ما عطوا وقت محدد للتحديث. إلى هنا نهاية الحلقة، وكان معكم قناة علاء جيمز كيلر، ومع السلامة.